السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راكم الأستاذ عبد العالي إن شاء الله. اليوم غنشوفو كيفاش نخدمو في لوجيسيال سيج فيرسيون 13 لوجيسيال دو كونطابيليتي. أول حاجة خصنا نديرو لا كرياسيون سوسيتي في لوجيسيال، إذا أي لوجيسيال ديال كونطابيليتي تنديرو وسط منو الشركة اللي غنخدمو عليها. ديماري تو لي بروغرام، نمشيو للسيج، فوالا سيج كونطابيليتي كونتا 100 كونطابيليتي 100. فوالا يتحل لنا اللوجيسيال. اول حاجه خصنا ندير اني نكري الدوسي ديال السوسيتي وسط اللوجيسيال. فيشي نوفو، هنا غندير لو نون دو سوسيتي اللي غنسميها علي صاغل. هنا غندير نون سويفون. هنا المعلومات على الشركه، لاكتيفيتي ديالها كوميرسيال، اما اكتيفيتي كوميرسيال ولا لاكتيفيتي كوميرس. هنا تنحدد لاكتيفيتي الشركه، الادريس ديالها، هادشي كله استثنائي ماشي هو اللي نبدا نديرو. هنا غندير بي، غندير ماروك على حسب المعلومات ديال الشركه تنعمرهم هنا، ماشي ضروريين. سويفون غيعطيني ديريكتومون لا دات ديال ليكزارسيس اللي غنخدم عليه، يعني لاني فيسكال اللي غنخدم عليه، العام اللي غنخدم عليه. ثاني 1/1/2013 حتى 31/12/2013، هذا هو العام. هنا لي كونت جينيرو، يعني شحال من كونت نخدم، عدد ديال الارقام اللي غيكونوا عندي في الكونت، لي نيميرو دو كونت. غندير 8 ديال الارقام، غنخدم 8 ديال الارقام. سويفون. هنا نختار العمله اللي نخدم بها اللي هي اما غندير دي اش ولا غندير ام ا دي. ام ا دي يعني الدرهم المغربي، ماروك درهم. سويفون. هنا غيعطيني شحال من ورا الفاصله، غنخليها 2. لي سيباراتور دو ديسيمال غندير فاصله هي تفرق ليا، ونقطه غتفرق لي ما بين الالاف. صافي. سويفون. غنمشي هنا غنجي غنكوشي الاخرانيه نو لو بارامتراج سيغا ديفيني مانيالمون، يعني في الحاله هذه ان اللوجيسيال تيكون بروغرامي على فرنسا، غيعطيني الخدمه ديال فرنسا، اي حاجه ديال فرنسا. انا قلت لي لا، انا غندير لي بارامتراج ديالي مانيوال، انا غنصوبو على يديا. سويفون، هذه ضروريه ما تنساوهاش. سويفون. هنا غندير باركورير، يعني فين غنلوحو، مثلا غنلوحو مي دوكيمون، غنسميه نفس السميه ديال الشركه عالي صاغل. انجستري. الوقت اللي غنكليكي على فان غتجي عندي هنا الفوق غتكتب علي صاغل، يعني غنولي وسط الدوسي ديال علي صاغل، سوسيتي علي صاغل. فان. فوالا علي صاغل بوان اكزارسيس 2013، يعني انا خدام في العام 2013 في وسط الدوسي علي صاغل. دابا اول حاجه من بعد تيتحل لي الدوسي اش ندير؟ تنكري لو بلون كونطابل، ستركتور بلون كونطابل، وتندير لي بلون كونطابل اساسيين، لي كونت اساسيين، يعني كليك اون دروات اجوت ان نوفيل اليمون، وغندير نبدا بلا بونك 51 41، وتندير 4 الارقام اخرين. علاش؟ حيت حنا قلنا 8 الارقام غيكونوا عندي، تنكمل ب4 الارقام غنوريكم علاش نحتاجوهم. هنا غنكتب بونك le nom de compte, valider ce compte pour en créer un nouveau. oui غنخلي انا حيت ما كيديش لا ليستونس، غنخدم في نفس سويفون. غيعطيني ها هو هنا ولا عندي بلون كونت، نخلي الكونت الاولاني، نمشي لاكاس 51 61 4 الارقام، وندير كاس لو كونت كاس. فوالا l'achat ou le vente تا هما ندير لكم عندي 61 11 40 لو كونت ديال l'achat de marchandise. soixante et onze 40 هاد لو كونت ديال vente marchandise. هي وغنمشي ندير الفورنيسور والكليون. 44 11 اللي هو الفورنيسور، وغندير 34 21 40 اللي هو كليون. وغندير التيفيات، غيكون عندي TVA récupérable sur charge، TVA récupérable sur mobilisation، TVA facturé. غندير 34 55 54 55 جوج TVA récupérable sur charge. لكن خصني نكمل انا 8 الارقام،
غندير السيرو الاولاني والثاني غنكتب عاوتاني 20. يعني شنو غتعني لي هادي تي في ريكوبيرابل سور شارج 20%. ديك 20 الاخرى تعني لي البورسونتاج ديال التي في اللي تنشري بها. هنا نكتب تي في ريكوبيرابل سور شارج تندير 20%. غنقسم كل وحده بوحده وغندير سويف. دابا غندير تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون 20%. 34 55 10 20. هاد واحد الاولاني ديال سور ايموبيليزاسيون و 20 الاخرين ديال بورسونتاج. غنكتب تي في ريكوبيرابل سور شارج 20%. مي هادي سور ايموبيليزاسيون ماشي سور شارج. ونكتب على هي 20%. سويف. غندير 34 55 20 14. تي في ريكوبيرابل سور شارج 14%. نمشيو غندير 14% باش تبقى معروفة. يبقى 14% ديال سويف. نمشي لتي في ريكوبيرابل سور شارج 10%. 34 55 20 10. تي في ريكوبيرابل 10%. سويفون. ندير 7% عاوتاني. 34 55 20 0.7 حيت 7% 0.7 تي في 7%. ندير سويت. دابا غندير تي في فاكتور 44 55 باش ندير دوبل 0 20. الا كنت نبيع انا ب 20%. نكتب تي في فاكتوري. تي في فاكتوري. سويف. فوالا دابا حنا عندنا بلون كونطابل لي كونط اساسيين كاينين صافي. نسد فوالا دابا مشيت البلون كونطابل ديالي غنلقاه فيه هاد لي كونط مكتوبين تي في ريكوبيرابل سور شارج تي في فاكتوري تي في كاملين مكتوبين في البلون كونطابل ديالي. ثاني حاجه غنمشي ندير لا كرياسيون ديال لو كود جورنو يعني لي جورنو اللي غنخدم بهم. عطيني هنا خاوي نكليك اون دروات اجوت ان نوفيل اليمون. انا هنا غيعطيني لي تيب جورنو سو غيكون اشا فونت ولا تريزور يعني لا بونك ولا كيس ولا جينيرال لي زوبيراسيون ديفير ولا سيتوياسيون سيدير لي رابور ا نوفو داكشي اللي جاي من العام اللي فات البيلون ديال العام اللي فات. غنكليك على اشا وندير هنا الكود. هنا الكود لي غندير ا سي اش ACH. هنا نكتب achat marchandise. Achat marchandise. Suivant. Régime ندير manuel. Suivant. Voilà عندي الكونت الاولاني achat marchandise. غندير الفونت. غندير VDE. يعني تعني ليا الفونت يعني تندير لابريفياسيون ديال الفونت. نكتب هنا فونت دي مارشانديز. ندير سويفون. عطوني هنا غندير مانيوال سويفون. ها هو
غندير تريزوري. هنا تريزوري تختلف، غندير بونك يعني بي كو. هنا غنكتب بونك. غندير سويفون. هنا عطاني قالك لو كونت دو تريزوري، يعني غندير هنا لا رولاسيون ما بين الكونت اللي كاين في بلان كونطابل والجورنال. كليك هنا ونجليسي، نبقى نكليكي ونبقى نجليسي حتى الكونت ديال البنك ونربطو به، يعني تنربط الكونت ديال البنك مع الجورنال ديال لا بنك. باش ندير هنا كونتر بارتي، ندير با د رابروشمون، ندير سويف ونجي ندير مانيوال. هاد المسألة هادي تعطيني غير في كونت ديال لا بنك ولا كاس اللي تندير فيهم لي تيب ديالهم تريزوري وندير عشان كاس جورنال كاس. سويفون يعطيني نفس المسألة، غنربطو مع الكونت ديال الكاس. كليك ونجليسي حتى الكونت ديال الكاس ونطلق. اون كونتر بارتي منساش، يعني لا كونتر بارتي نخدم بها، ندير سويفون وندير مانيوال سويفون. دابا هنا الربعة الأساسيين هما كاينين عندي، هما لاشا والبونك والفونت والكاس. اش خصني ندير لي زوبيراسيون ديفير لي زودي. كاين في المسألة هادي تيجي جورنال واحد تسميه اوبيراسيون ديفير تيجمع فيه الشيء الآخر كله، وكاين تيقسم. بالنسبة لي أنا تنحاول نقسم باش تكون الخدمة عندي مقادة، يعني من الأول نقسم الخدمة ديالي وغنمشي غندير جينيرال وندير لي زودي. غندير او دي باغ اكزومبل، او دي ايموبيليزاسيون. يعني لي زيموبيليزاسيون غندوز فيه لي زيموبيليزاسيون ديالي. هنا غندير فيه لي زيموبيليزاسيون. يعني غندوز غير لي زيموبيليزاسيون اللي تنشري الكلاس 2. سويف مانيوال سويف. نمشي كذلك ندير جينيرال، ندير او دي ديال لامورتيسمون، ندوز فيه غير لامورتيسمون. او دي امورتيسمون يعني لي زامورتيسمون ونسميه امورتيسمون. ندوز فيه لي زامورتيسمون سويف. وتنبقى غادي بهذا الشكل هادي. فيما كتبغي نزيد اودي تقدر يكون عندي هنا اودي تي في ا، يعني تندوز فيه ديكلاراسيون دو تي في ا. يكون عندي اودي سالير تندوز فيه غير لابي سالير. اودي اتصالات المغرب مثلا، اودي تليفون تيليكومونيكاسيون يكون فيه تندوز فيه غير التليفون ولا ندوز فيه الانترنت والفاكس. يكون عندي اودي الكتريسيتي تندوز فيه الماء والضوء. يعني لي زوج تقدر هنا نقسم خدمتي نقدر نجمعهم كلهم في جورنال واحد اللي هو لي زوبيراسيون ديفير. فوالا هنا عندي لي جورنو ديالي. ان شاء الله من بعد غنشوفو في الفيديو الثاني غنشوفو لي ستاب الاخرين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.